لما تتولد في عائلة مرموقة وسط شخصيات وأسماء ليها تاريخها ووزنها وقيمتها، وتكون أنت شخصيا متفوق دراسيا والمستقبل المهني والأكاديمي مفتوح قدامك، لكن أنت تقرر تسيب كل ده وتحول مسار حياتك لحياة أصعب وأخطر. لما تبدأ عملك واهتمامك السياسي وأنت لسه في بداية سن الشباب، وبعدها تقرر يكون طريقك طريق التغيير بالقوة، قوة السلاح، وتواجه صعوبات وأزمات وخسائر في حياتك، لكن تواصل طريقك اللي انت رسمته لنفسك. ومع الوقت ترتقي وتترقى لتصبح المطلوب الأول بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية. فكان يا مكان أنا أقدم واحد في العمارة ده، أنا تاريخ. مساء يوم 1 أغسطس 2022 أعلن الرئيس الأمريكي جو بايدن مقتل زعيم تنظيم القاعدة أيمن الظواهري في غارة جوية في أفغانستان قصفت مقر إقامة زعيم التنظيم اللي كان بالقرب من مبنى السفارة الأمريكية في العاصمة الأفغانية كابول. اغتيال الظواهري اللي كان محل اهتمام دول وحكومات وأجهزة مخابرات في العالم كله، وبلا شك وسائل الإعلام علقت عليه الحكومة الأفغانية بأن الهجوم يعد انتهاكا صريحا لسيادة الدولة الأفغانية، وأن الهجوم هيضر بالفرص المتاحة للتعاون بين البلدين. معنى التصريح الرسمي ده ان الحكومة الأفغانية بتقول انه ما كانش فيه اي تنسيق مسبق ما بينها وبين الحكومة الأمريكية بخصوص الغارة، وانها بتعتبرها انتهاك لسيادتها. فخلونا نعرف من هو أيمن الظواهري زعيم تنظيم القاعدة. في 19 يونيو 1951 اتولد أيمن محمد ربيع الظواهري في محافظة القاهرة بحي المعادي. الظواهري قائد التنظيم الأشهر عالميا، هو مواطن مصري. أيمن ولد وسط 4 أشقاء، أخين وأختين. أيمن الظواهري هو ابن العائلة كبيرة، وإن كانت بتعتبر من الطبقة الوسطى لكنها أسرة بها شخصيات من نخبة المجتمع المصري والعربي والإسلامي كمان. فوالده هو الدكتور محمد ربيع، طبيب بارز وأستاذ بجامعة عين شمس. أما جده لوالده فهو الشيخ محمد الأحمدي إبراهيم الظواهري اللي ولد في كفر الظواهري بمحافظة الشرقية سنة 1887. كان أبوه من علماء الأزهر ومدير لأحد معاهده، فبطبيعة الحال يهتم بتعليم ابنه. وتتلمذ محمد الأحمدي على إيد الإمام محمد عبده، ويظل يترقى في العلم وكمان المناصب لحد ما شغل منصب شيخ الأزهر الشريف سنة 1930، وحتى تقديم استقالته في أبريل 1935. أما والدة أيمن الظواهري فهي السيدة أميمة عزام، وكانت أسرتها من النخبة برضه. فوالدها اللي هو جد أيمن الظواهري هو الدكتور عبد الوهاب عزام الأديب والكاتب، واللي عين عميد لكلية الآداب سنة 1945، وبعدها شغل منصب سفير مصر في كل من السعودية وباكستان واليمن. وللعلم فالدكتور عبد الوهاب عزام يبقى ابن عمه مباشرة هو عبد الرحمن عزام باشا، أول أمين عام للجامعة العربية في الفترة من 1945 وحتى 1952، وشغل عدة مناصب وزارية منها الأوقاف والخارجية. أما شقيق والدة أيمن الظواهري اللي هو خاله فهو السياسي المصري المستشار محفوظ عزام، أمين عام حزب العمل الاشتراكي الأسبق، واللي كان محامي الأديب سيد قطب عضو مكتب الإرشاد لجماعة الإخوان المسلمين في الستينات. وبرضه من عائلة أيمن الظواهري الدكتورة رضوى عاشور تبقى بنت خالته، ورضوى عاشور هي الروائية والأديبة الراحلة أستاذ الأدب الإنجليزي في جامعة عين شمس، وزوجة الشاعر الفلسطيني مريد البرغوثي ووالدة الشاعر تميم البرغوثي. وفي نفس الوقت هي برضه بنت خالة السفير محمد الطهطاوي مستشار شيخ الأزهر السابق ورئيس ديوان رئيس الجمهورية في عهد مرسي، ويبقى حفيد العلامة رفاعة رافع الطهطاوي اللي يعتبر أحد قادة نهضة مصر منذ عهد محمد علي. وبكده يكون أيمن الظواهري بينشأ وسط عائلة عريقة وذات توجه إسلامي واضح، وأفراد العائلة وأقرب الناس ليه هم شخصيات ليها تواجدها وتأثيرها في الساحات العلمية والقانونية والسياسية والإسلامية، واللي بطبيعة الحال هينعكس على الطفل أيمن. بدأ أيمن حياته التعليمية في مدارس مصر الجديدة والمعادي، ونشأ في بيئة ملتزمة دينيا حريصة على غرس القيم والأخلاق وتعاليم الدين الإسلامي والاهتمام بقضايا الأمة العربية والإسلامية. واعتاد من صغره الصلاة في المسجد وحضور الدروس وحلقات العلم، وكان عنده شغف بالقراءة. وتفوق أيمن في المرحلة الثانوية علشان يلتحق بكلية طب القصر العيني جامعة القاهرة،
ويكون خلالها طالب مجتهد وشاب مفعم بالحيوية. ويتخرج أيمن سنة 1974 بتقدير جيد جدا. بعدها يحصل على الماجستير في الجراحة من جامعة القاهرة سنة 1978. وفي 1979 يتزوج الدكتور أيمن الظواهري من عزة أنور الصادق نوير الحاصلة على ليسانس الفلسفة من كلية الآداب جامعة القاهرة. ووالدها هو المحامي أنور نوير واللي كان بيشغل وظيفة مستشار في هيئة التعمير، ويعتبر أحد أعيان قرية صفت تراب بمحافظة الغربية. وعزة قريبة أيمن، فجدتها لأمها هي فاطمة رفاعة رافع الطهطاوي. وبالعودة لفترة شباب أيمن وهو عنده 15 سنة تم إعدام القيادي في الإخوان سيد قطب. وكتب أيمن بنفسه عن الفترة دي في كتاب ليه بعنوان فرسان تحت راية النبي. قال إن إعدام قطب سنة 1966 كان بداية لحضور إسلامي قوي. وفي نفس الفترة دي تقدر جماعة الجهاد اللي كانت لسه في بدايتها تقدر إنها تضم أيمن الظواهري لصفوفها. ينضم أيمن لخلية سرية يقال إنها إن ما كانتش أول فهي من أوائل الخلايا أو المجموعات اللي تم تشكيلها، وبني عليها لاحقا تنظيم الجهاد الإسلامي في مصر. التنظيم اللي بيقول إنه يتبع منهج أنصار السنة ومتأثر بفكر وكتابات سيد قطب، وقائم على الاهتمام بعقيدة التوحيد والجهاد في سبيل الله. خلال الفترة دي الستينات نشأت زي ما قلنا أول مجموعة جهادية، وكانت بتتشكل من طلاب الثانوية العامة، وكان من أبرزهم أيمن الظواهري ورفاعي سرور ويحيى هاشم وغيرهم. كانت المجموعات دي بتتبنى فكرة تغيير نظام الحكم بالقوة، يعني استخدام السلاح أو الانقلاب العسكري كوسيلة للتغيير. كان أيمن الظواهري زيه زي غالبية أبناء جيله اللي اتأثروا بهزيمة 67 أو اللي بتتسمى نكسة. وبيقال إن أيمن اتعرض للاعتقال لفترة وهو في عمر 16 سنة تقريبا، وكانت التهمة هي الانتماء لجماعة الإخوان المسلمين. وأثناء حكم الرئيس جمال عبد الناصر وبعد وفاته اتعرضت المجموعات الجهادية اللي انتمى ليها أيمن لبعض الانشقاقات، وتأسست حركات تانية، وتولى محمد أنور السادات الحكم. وزي ما قرر يكون له تعاطي مختلف عن عبد الناصر في الأحداث والقضايا الإقليمية والدولية، خد برضه طريق مختلف عن عبد الناصر داخليا لما خرج المعتقلين من مختلف التيارات اللي بقالهم سنين طويلة في السجون، وشهد عهده مساحة أكبر من حرية العمل السياسي والديني، واللي استفادت منه جدا الحركات الإسلامية وأبرزهم جماعة الإخوان المسلمين خاصة في الجامعات. وطبعا التحليل الأشهر لتصرف السادات ده إنه ما عملش كده حبا في التيار الإسلامي يعني، لكنه لمواجهة التيارات الشيوعية في الوقت اللي كان السادات بيجهز نفسه للبلد لخلع جاكيت السوفييت وارتداء البرنيطة الغربية بقيادة أمريكا. احنا كنا عاملين حلقة بعنوان السادات فيها تفاصيل أكتر ممكن تشوفوها. في نفس الفترة تقريبا وتحديدا سنة 1971 يوصل لمصر القيادي الفلسطيني صالح سرية. وصالح هو أحد مؤسسي جبهة التحرير الفلسطيني، لكنه لاحقا يقرر أنه يأسس تنظيم جديد في مصر، تنظيم هدفه تنفيذ انقلاب عسكري ضد السادات، وبالفعل ينجح في استمالة الكثير من الشباب والطلاب منهم اسماعيل طنطاوي ويحيى هاشم. وبعدها يحط صالح خطة الانقلاب على حكم السادات، وفي 1974 ينفذ صالح ومجموعاته الخطة السرية اللي اشتهرت باسم أحداث الفنية العسكرية، واللي تفشل في محاولتها علشان يعتقل عدد كبير من قيادات وأعضاء التنظيم ده، ويهرب اسماعيل طنطاوي بره مصر. وبعدها يتولى أيمن الظواهري تجميع ما تبقى، ومع توقيع اتفاقية كامب ديفيد ومعارضة غالبية المصريين ليها مسؤولين ونخب وشعب، تتصاعد إجراءات السادات القمعية بإصداره قرارات الاعتقال الشهيرة اللي شملت الجميع تقريبا، وده اللي اعتبر سبب من ضمن أسباب كتير دفعت للتعجيل بتنفيذ الانقلاب على السادات. وخلال الفترة دي كان الدكتور أيمن الظواهري خارج مصر، سافر لباكستان وأفغانستان واشتغل هناك مع الجمعية الطبية الإسلامية. وفي 6 أكتوبر 1981 يتم تنفيذ خطة الانقلاب بواسطة عدد من ضباط الجيش. الخطة اللي شملت اغتيال الرئيس السادات والسيطرة على مبنى الإذاعة والتلفزيون وعدد من المؤسسات الرسمية والحكومية في العاصمة وبعض المحافظات. ولكن ما نجحش من الخطة دي كلها إلا اغتيال السادات، وجرى اعتقال أعداد كبيرة جدا من قيادات وعناصر المجموعات الجهادية، وحصلوا على أحكام ما بين السجن إلى الإعدام. وكان من بين اللي اتحكم عليهم بالسجن 3 سنين هو الدكتور أيمن الظواهري، ويمكن دي المرة الأولى اللي بيسمع فيها المصريين والعالم عن أيمن الظواهري أثناء المحاكمة، خاصة أن الدكتور أيمن لغته الإنجليزية جيدة، فأصبح المتحدث الإعلامي باسم المتهمين في القضية مع مختلف وسائل الإعلام. وخلال جلسات المحاكمة ذكر أيمن الظواهري الأسباب اللي دفعت لتنفيذ الانقلاب واغتيال السادات، وقال إن
من بينها الظلم والفساد والأعمال القذرة لعائلة السادات. وكمان وصف الظواهري في المحاكمة الممارسات اللي تمت ضدهم من تعذيب نفسي وبدني واعتقال أهاليهم وتهديدهم بيهم للضغط عليهم وانتزاع الاعترافات. وخلال سنوات السجن اتشكل داخل المعتقل هيكل تنظيمي جديد يضم المجموعات الجهادية المختلفة، وكان الدكتور أيمن الظواهري ضمن مجلس شورى التنظيم، لكنه تحالف ما استمرش كتير وحصلت خلافات ما بين أعضاء الجماعة الإسلامية وأعضاء المجموعات الجهادية التانية. وفي 1984 يخرج أيمن الظواهري من السجن ويتم وضعه تحت المراقبة. وبحسب ما ذكره الظواهري فإن وضعه تحت المراقبة ما كانش لمراقبة تحركاته بقدر ما كان وسيلة من النظام لضمان القبض عليه واعتقاله في أي وقت. ورغم كده بدأ أيمن الظواهري يعيد من تاني تجميع المجموعات الجهادية، وفي منتصف 1985 ينجح الظواهري في الخروج من مصر ويسافر في البداية للعمل كطبيب في إحدى المستشفيات بالسعودية، لكنه ما كملش هناك فترة طويلة ويسافر لباكستان ومنها لأفغانستان في وقت كان الجهاد الأفغاني ضد السوفييت على أشده، وكانت حكومات وأنظمة وملوك ورؤساء الدول العربية بيدعموا الجهاد في سبيل الله وبيفتحوا الباب للشباب المتطوعين للسفر. ممكن تتفرجوا على حلقة القاهرة كابول فيها تفاصيل أكتر. وهناك في أفغانستان بدأ الظواهري في نشر أفكاره وسط التجمعات الجهادية، وشارك الظواهري سنة 1985 كطبيب جراح في مستشفى الهلال الأحمر الكويتي في منطقة بيشاور على الحدود الأفغانية الباكستانية، وتفرغ لعلاج المصابين، لكنه مع الوقت انتقل للخطوط الأمامية للقتال ومارس عمله كطبيب في المستشفيات الميدانية في العمق الأفغاني. وخلال الفترة دي اتعرف على أسامة بن لادن. كنا عاملين حلقتين عن بن لادن فيهم تفاصيل كتير مهم تشوفوها. وفي سنة 1988 تتأسس جماعة الجهاد المصرية في منطقة بيشاور بباكستان. تأسيس ذكر البعض أنه جه من خلال دمج بقايا مجموعة إسماعيل طنطاوي مع بقايا مجموعة عبود الزمر. عبود الزمر ضابط المخابرات الحربية السابق اللي كان أحد المتهمين في قضية اغتيال السادات. وفي البداية يقال أنه ترأس جماعة الجهاد الدكتور سيد إمام، وإن كان هو نفسه لاحقا قال أنه لا كان مؤسس أو قيادي، بل كان له علاقات مع قيادات التنظيمات وكان دوره إرشادي استشاري شرعي. وبعدها ساب التنظيمات الجهادية بل كتب فيها انتقادات وطالبها بإجراء مراجعات فكرية وحركية. الدكتور سيد إمام يعتبر من المفكرين والمنظرين الإسلاميين وله عدد من المؤلفات والكتب. على كل الأحوال كان الظواهري هو القائد الفعلي للجماعة، خاصة أنه كان بيشرف على اللجنة السياسية واللي كانت مهمتها دراسة الأوضاع السياسية دوليا ومحليا ورسم سياسة الجماعة وخطتها وأهدافها. في البداية اعتمدت الجماعة في تمويلها على تبرع أعضائها ب10% من رواتبهم، إضافة للدعم المادي اللي كان بيقدمه أسامة بن لادن بشكل سنوي للجماعة. وخدت الجماعة استراتيجية ان هم يخلوا القادة خارج مصر علشان يكونوا بعيد عن القبضة الأمنية للنظام، خاصة بعد الضربات اللي حصلت لهم. وفي مطلع سنة 1993 ومع تحول الجهاد الأفغاني من السوفييت اللي اتهزموا وتفككوا اتحول الجهاد لساحة حرب أهلية. وقتها بدأ الظواهري في التفكير في الخروج من أفغانستان، وكان قدامه خيارات منها السودان أو اليمن. وطبعا فكرة الرجوع لمصر كانت مرفوضة عند الظواهري بسبب خوفه من الاعتقال والأحكام اللي صدرت ضده في قضية عملها النظام وسماها العائدون من أفغانستان، وبعدها كمان قضية العائدون من ألبانيا، واتحكم على بعض قيادات جماعة الجهاد فيها حضوريا بالإعدام، ومن ضمنهم أيمن الظواهري اللي اتحكم عليه بالإعدام غيابيا، وده اللي خلى أمر رجوعه لمصر مستحيل ومستبعد. خلال الفترة دي حصلت خلافات تاني بين أعضاء الجماعة لما قرر أيمن الظواهري التوجه للسودان، لكن الدكتور سيد إمام رفض نقل نشاطه وإقامته للسودان وقال إنه هتفرغ لطلب العلم، وابتعد تماما عن الجماعة واستقال منها، وبكده يكون أيمن الظواهري بشكل رسمي هو أمير جماعة الجهاد. ومع بداية فترة توليه الجماعة كانت المجموعات اللي تابعة ليه في مصر بدأ الأمن في الضغط عليهم أكتر، وبدأ يكشف أعضائها ويقبض عليهم. وبسبب الحملة دي اتعرض الظواهري لضغوط من مساعديه لتنفيذ عمليات ضد النظام في مصر، وبالفعل قررت الجماعة الدخول في معركة مع نظام مبارك من خلال استهداف كبار المسؤولين بالدولة زي وزير الداخلية حسن الألفي ورئيس الوزراء عاطف صدقي. والموضوع ما وقفش عندهم، بدأت جماعة الجهاد في التخطيط لاغتيال الرئيس مبارك، إلا أنهم فعليا كانوا في أضعف حالتهم بسبب المشاكل الداخلية والقبض على معظم أعضاء الحركة في مصر، إضافة كمان لتعامل النظام المصري معاهم بمنتهى العنف كسبيل وحيد يعني حددوا النظام للقضاء عليهم. ويمكن ده اللي عبر عنه وزير الداخلية اللواء زكي بدر لما قال جملته أو تهديده الشهير الضرب في سويداء القلب. كان يقصد إنه هيتم اغتيال قيادات وأعضاء التنظيم في أي وقت وأي مكان، حتى لو في الشارع قدام الناس. وطبعا نفذت الجماعة عدد من العمليات، منها في 1993 محاولة اغتيال رئيس الوزراء عاطف صدقي، وفي 1995 تفجير السفارة المصرية في إسلام آباد، علشان بعدها يبدو أن الظواهري قرر وقف العمليات داخل مصر، خاصة بعد التضييق على الجماعة
وكمان بعد تعرض حكومة السودان لضغوط سياسية بعد محاولة اغتيال مبارك الفاشلة بأديس أبابا على إيد الجماعة الإسلامية، فيضطر يرحل أيمن الظواهري ومعاه بعض القيادات إلى دولة أذربيجان. وهناك تلقى أيمن الظواهري دعوة من أبو حفص المصري القيادي بتنظيم القاعدة علشان يرجع أفغانستان تحت حماية حركة طالبان. وبالفعل أرسل الظواهري أحد مساعديه لاستطلاع الأوضاع، وفي نفس الوقت يقرر التحرك إلى الشيشان، إلا أنه يتم القبض عليه في داغستان، وهي واحدة من الجمهوريات المسلمة الواقعة تحت السيادة الروسية اللي ما قدرتش يعني أنها تنفصل بشكل كامل بعد تفكك الاتحاد السوفيتي. وكان سبب القبض عليه عدم حصوله على تأشيرة دخول، ويتحكم عليه بالسجن 6 شهور. ووفقا لمقال كتبه الظواهري فإن السلطات الروسية اللي حققت معاه فشلت في التعرف على النصوص العربية في جهاز الكمبيوتر الخاص بيه، وتقريبا ما اهتموش كتير بترجمتها واعتبروه شخص عادي. وبحسب تفسيره للي حصل فده كان سبب لعدم اكتشاف هويته، علشان بعد قضائه فترة في السجن يخرج من داغستان ويبدأ في الترتيب للوصول إلى أفغانستان. وفي أغسطس 1997 يوصل الظواهري وعدد من قيادات جماعة الجهاد لأفغانستان، إلا أن الجماعة في الوقت ده كانت في حالة صعبة بسبب القبض على أغلب أعضائها في مصر ومرورها بأزمة مالية كبيرة. وده اللي دفع الظواهري في منتصف 1998 للعمل مع الجبهة الإسلامية العالمية لجهاد اليهود والصليبيين، واللي كان بيقودها بن لادن. وفي أغسطس 1998 يتم تفجير السفارة الأمريكية بنيروبي ودار السلام علشان تحط الولايات المتحدة الأمريكية اسم أيمن الظواهري في قائمة الأشخاص المطلوب القبض عليهم. وفي منتصف 2001 يتحول التحالف بين الظواهري وبن لادن لاندماج علشان تتشكل حركة جديدة باسم قاعدة الجهاد، أو اللي مشهورة باسم تنظيم القاعدة. وبعد أحداث 11 سبتمبر 2001 وجهت أمريكا اتهام مباشر للظواهري بالاشتراك والتخطيط مع أسامة بن لادن في أحداث 11 سبتمبر، وبقى اسم الظواهري على قائمة مكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي لأخطر 22 إرهابي حسب وصف المكتب. وترصد الحكومة الأمريكية مكافأة بقيمة 25 مليون دولار للي يساعد في الوصول ليه أو تقديم معلومات تؤدي للوصول إليه. وفي ديسمبر 2001 ظهرت أنباء بتقول إن الظواهري قتل أو أصيب في الغارات الأمريكية على منطقة تورا بورا الأفغانية، لكن بعدها يتم نفي مقتل الظواهري ويتم الإعلان عن مقتل زوجته واثنين من أطفاله الستة، زوجته عزة نوير. وينجح الظواهري في الوصول لباكستان، وكان أول ظهور إعلامي للظواهري بعد هجمات سبتمبر لما ظهر بجانب بن لادن في شريط بثته قناة الجزيرة عقب بدء الضربات العسكرية الأمريكية على أفغانستان. ودعا الظواهري خلاله كل المسلمين للجهاد ضد أمريكا حتى تخرج من المنطقة العربية وتوقف دعمها لكيان الاحتلال إسرائيل. ومن بعدها شأن أسامة بن لادن يكون الظهور الإعلامي للدكتور أيمن الظواهري قليل، ولكن من بعد 2001 كان الظواهري حاضر باسمه في كتير من وسائل الإعلام، واللي أكتر من مرة يتم الإعلان عن اعتقاله أو إصابته أو حتى قتله، منها مرة في سنة 2003 وبرضه في سنة 2004. ولكن كل مرة كانت التقارير دي بتكون غير دقيقة وخاطئة. وفي مطلع 2006 أعلنت باكستان عن مقتل زوج ابنة الظواهري بعد غارة أمريكية على باكستان استهدفت منزل كان مقيم فيه في قصف تم بناء على معلومة وصلت للمخابرات الأمريكية بأن الظواهري هيكون موجود في اجتماع في نفس البيت، لكن يبدو لسبب ما ان الظواهري ما حضرش او كانت المعلومه خطا من البدايه. وبرز الظواهري خلال الفتره دي كاحد ابرز الناطقين باسم تنظيم القاعده، ولحد سنه 2007 يظهر الظواهري في حوالي 16 شريط مرئي وصوتي، وكان بيتم النظر ليه على انه الذراع الايمن لاسامه بن لادن والمنظر الرئيسي لتنظيم القاعده. وفي 2009 ظنت المخابرات الامريكيه انهم اقتربوا من الايقاع بالظواهري، الا ان المعلومات اللي وصلت لهم وبناء عليها بنوا خطتهم وتحركهم قادتهم لكمين محكم، كمين نتج عنه مقتل وإصابة 13 من عملاء المخابرات الأمريكية في مدينة خوست الأفغانية في عملية اعتبرت كارثة على أمريكا إنها تفقد العدد ده من العملاء في عملية واحدة. وفي مايو 2011 بعد مقتل أسامة بن لادن في غارة أمريكية على بيته في باكستان يتم إعلان تولي أيمن الظواهري ابن حي المعادي بمحافظة القاهرة، يتم إعلان توليه قيادة تنظيم القاعدة، التنظيم الجهادي الأشهر عالميا. ويتعهد الظواهري بأن التنظيم سيواصل الجهاد ضد الغرب وعلى رأسهم أمريكا وإسرائيل. وبين الحين والآخر يخرج الظواهري للمشهد الإعلامي في تسجيلات مصورة أو في بيانات مكتوبة أو مسجلة بصوته علشان يعلق على الأحداث اللي بتحصل في العالم. وفي سنة 2017 ظهر يأكد أن أولوية التنظيم هي الحرب ضد أمريكا، وبرضه علشان يهاجم وينتقد أبو بكر البغدادي زعيم تنظيم الدولة
أو داعش، علشان قال إن الظواهري بيمدح المعزول مرسي رغبة في اكتساب شعبية وسط التيار الإسلامي. فكان رد الظواهري عليه إنه اتهمه هو وأنصاره بالكذب والتضليل، وده اتهام بسيط من الظواهري وقتها لأنه كان في وقت سابق وصف تنظيم الدولة بأنهم الخوارج الجدد. كمان أكد الظواهري إنه لم يمدح الرئيس المصري السابق الدكتور محمد مرسي، خاصة إنه سبق ليه مهاجمته، ووصفه إنه مفيش فرق بينه وبين مبارك وإن الاثنين كانوا حكام علمانيين في دولة علمانية، إلا إن مرسي كان أكثر التزاما من مبارك بتوفير الحريات والديمقراطية. وكانت علاقة الظواهري وتنظيم القاعدة سيئة جدا مع تنظيم الدولة، وبينهم خلافات كتير سواء على الأرض في الدول اللي كانوا موجودين فيها أو في وسائل الإعلام وحرب البيانات. وبخلاف تنظيم الدولة فزي ما كان في المؤيدين للظواهري، اتعرض الظواهري برضه لانتقادات كتير أو هجوم بسبب فكره وتصريحاته وأهدافه وعملياته. منهم على سبيل المثال دار الإفتاء المصرية اللي أصدرت أكتر من بيان على مدار سنوات كتيرة سابقة قالت فيه إن أيمن الظواهري هو زعيم لتنظيم إرهابي، وإن الظواهري بيستخدم في خطاباته لغة لدغدغة المشاعر، هو بيستعين بالفتاوي الدينية الشاذة والباطلة علشان يأكد إن الأنظمة والحكومات العربية مرتدة عن الدين الإسلامي وإنه يجب مواجهتها بالسلاح. وأكد مرصد دار الإفتاء إن نهج الظواهري بيعتمد على فرض الوصاية على الشعوب باستخدام القوة الغاشمة، وإن النهج ده ليس من الإسلام في شيء. وبالتأكيد في غير دار الإفتاء الكثير من اللي عرضوا وهاجموا الظواهري وتنظيمه. وزي ما كان للظواهري تواجد على الساحة الإعلامية وبرضه القيادية والإدارية كانوا قائد تنظيم القاعدة، إلا إنه في نفس الفترة ألف الظواهري عدد من الكتب سرد فيها تجربته وذكر آراءه الشخصية ورؤيته الفكرية لبعض القضايا اللي انشغل بيها. ومن الكتب دي كتاب بعنوان الكتاب الأسود، قصة تعذيب المسلمين في عهد مبارك. ونشر الظواهري برضه عدد من المحاضرات من بينها سلسلة بعنوان أيام مع الإمام، حكى فيها تاريخه وعمله مع أسامة بن لادن. وعلى مدار سنوات بعد استلامه قيادة التنظيم كان في اعتقاد في الولايات المتحدة إن الظواهري إما عايش على الحدود بين باكستان وأفغانستان في منطقة جبلية يعني أو صحراوية، أو مختبئ في أحد كهوف الجبال الأفغانية، وكانت بتكثف بحثها وقصفها للأماكن دي. وبين كل فترة والتانية كان الظواهري يخرج من خلال مقاطع فيديو أو نشر بيانات بصوته علشان يكذب الأخبار المتكررة عن وفاته أو قتله. ويمكن آخرها كان في إبريل 2022 لما نشرت المؤسسات الإعلامية التابعة لتنظيم القاعدة نشروا فيديو قصير للظواهري وهو بيتكلم عن اضطهاد المسلمين في الهند وبيدافع عنهم، واتكلم تحديدا عن الفتاة اللي رفضت تخلع حجابها علشان يأكد إنه بيعلق بنفسه على أخبار حديثة. ولكن ومع الساعات الأولى من صباح يوم الثلاث 2 أغسطس 2022 يخرج الرئيس الأمريكي جو بايدن ويعلن ويؤكد خبر مقتل زعيم تنظيم القاعدة أيمن الظواهري في عملية قصف استخدمت فيها طائرة بدون طيار أطلقت صاروخين من طراز هيل فاير واللي بيطلق عليه صاروخ النينجا، وهو صاروخ ذكي بيتم توجيهه بالليزر لإصابة أهدافه بدقة، ولا يتم التصريح باستخدامه إلا بعد وصول معلومات استخبارية مؤكدة. وحول تفاصيل القصف واغتيال الظواهري قالت وسائل الإعلام إن المخابرات الأمريكية حددت من سنة تقريبا مكان المنزل اللي بيسكن فيه عائلة الظواهري، وإنهم بعد مراقبة مستمرة اتأكدوا من كام شهر بس إن الظواهري موجود في البيت فعلا. أما بعض التحليلات فبتقول حوالين عملية اغتيال الظواهري إن توقيت الضربة يبدو إنه محسوب بالنسبة للأمريكان، خاصة إن أمريكا احتلت أفغانستان 20 سنة وفشلت خلال الفترة دي في تحديد مكان أسامة بن لادن لسنوات ومن بعده الظواهري، على الرغم من عرض مبلغ 25 مليون دولار مكافأة، إلا إن يبدو إن عداء قيادات وأعضاء التنظيم لأمريكا وولائهم لزعيمهم أسامة ومن بعده الظواهري كان فعلا أقوى من الملايين. وبيكشف برضو إن مهما وصلت أمريكا وغيرها من تقدم خاصة في مجال الاستخبارات والحرب فبرضو ليهم حدود، وقدرت شخصيات وحركات وتنظيمات إنها تخدعهم لسنين طويلة. علشان كده بيرى البعض إن معرفة أمريكا بمكان الظواهري من سنة وتأكيد مكانه من شهور، لكن تأجيل موعد العملية لدلوقتي قبل أسبوع تقريبا من الذكرى السنوية الأولى لانسحاب الجيش الأمريكي من أفغانستان ربما تكون دلالة إن إدارة بايدن عايزة تعوض فشلها في شكل الانسحاب اللي خرجت بيه والاستفادة الإعلامية والسياسية بأكبر شكل من العملية، خاصة إن الولايات المتحدة لسه ما عندهاش تأكيد بالحمض النووي على مقتل الظواهري، وإنهم أعلنوا تأكيدهم من هوية ثم مقتل الظواهري عن طريق عدد من المصادر الاستخبارية. ولكن يبدو إن زي ما الظواهري كان مسبب قلق ومشاكل في حياته لأمريكا فاغتياله وبعد مقتله يبدو برضه إنه هيكون ليه آثار سلبية محدش عارف هتقدر أمريكا تخرج منها ولا لا. فبعد الإعلان عن مقتل الظواهري أدانت الحكومة الأفغانية العملية، الحكومة الأفغانية اللي بتديرها حركة طالبان، اللي أدانت اللي حصل لكن من غير ما تشير أو تعترف بمقتل الظواهري خلالها، وقالت إن الضربة العسكرية دي بتهدد التفاهم
التفاهم والتعاون بين طالبان وأمريكا علشان يؤدي انتقاد طالبان لهجوم مضاد من الخارجية الأمريكية اللي اعتبرت أن حركة طالبان وفرت المأوى للظواهري وقيادات التنظيم، واعتبرت ده انتهاك صريح لاتفاقية الدوحة اللي كان أحد شروطها عدم استضافة أي عنصر من عناصر القاعدة. أما على مستوى الترحيب بالعملية فكانت المملكة العربية السعودية أول الدول اللي أعلنت ترحيبها بالعملية دي في الوقت اللي نشر المستشار الدبلوماسي لرئيس الإمارات أنور قرقاش تغريدة قال فيها إن مقتل الظواهري اللي جاء بالتزامن مع ذكرى غزو الكويت يعد فرصة للمنطقة للتأمل في المغامرات العسكرية المتهورة. ومن بعدهم توالت ترحيبات عدد من الدول العربية. وبمقتل الظواهري ربما تكون اتقفلت صفحة شخصية بدأت من شبابها في مواجهة نظام الحكم في بلده مصر، لحد ما وصل إلى أنه يواجه أكبر دولة في العالم أمريكا في رحلة صعبة للغاية امتدت حوالي 50 سنة. فكان يا مكان. اعمل لايك للفيديو لو عجبك، واشترك في قناتي بكر المصري، وقول لنا رأيك في تعليق، وشارك الفيديو لو حابب تدعمنا، واستنونا. كان يا مكان. انا اقدم واحد في العماره. ده انا سيد بيتي.